اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده من برنامج الفوركس مع بشير. يمكن خلال الفتره مثلا من يوم 5/12/2020 الى 20/10/22، يمكن خلال السنه وال10 شهور دول عملنا مبادره اسمها البورصه بتتكلم مصر. كان هي هدفها يمكن نشر الوعي الثقافي عن البورصه العالميه البورصه المصريه والاستثمار والاقتصاد بصفه عامه. يمكن خلال السنه وال10 شهور دول عملنا كام ملتقى او منتدى تعليمي؟ حوالي 14. يمكن خلال ال 14 ملتقى تعليمي دوت كان فيه حوالي 40 محاضر او 40 محاضره عامه. يمكن كان في طبعا دكاتره واساتذه، ويمكن كنت مشارك من ضمن المبادره دي شباب في الجامعه وناس متخرجين. بدأنا نتكلم بقى عن البورصه العالميه. الفتره اللي فاتت انتشرت بشكل كبير جدا في عز ازمه كورونا. شوف احنا بادئين من امتى؟ من 5/12/2020. بدأنا نتكلم بقى عن البورصه المصريه والبورصه العالميه. يمكن كانت المحاضرة الأكتر عن البورصة العالمية بأمانة، وبدأنا نتكلم عن الذهب والأسعار والتورات اللي حصلت في الذهب، وبدأنا نتكلم عن الاستثمار بصفة عامة. يمكن خلال فترة السنة وال10 شهور دول كنت بجيب طلبة كلية زراعة. طب كلية زراعة بدأت يتكلموا عن المنشآت الإنتاجية وخريج كلية زراعة، وبدأنا نتكلم عن المنشآت الاستثمارية. يمكن بدأنا نتكلم في حاجات كتير جدا عن الاستثمار والاقتصاد بصفة عامة. طب خلال يمكن السنه وال10 شهور دول زي ما قلت لحضراتكم 14 ملتقى في حوالي 40 دكتور او من ضمنهم اساتذه وناس طبعا طلبه جامعه. كانت ايه المحصله؟ بدانا ناخد فكر قوي جدا. يمكن ال 14 دول مقسمين ازاي؟ عملنا 3 مؤتمرات او ملتقيات تعليميه في مكتبه اسكندريه، عملنا 2 في القاهره، عملنا 2 في المنيا وفي المنصوره وفي سوهاج. وده نعمل مثل في بورسعيد. يمكن في اول مره كان في ملتقى تعليمي او منتدى الشباب في بورسعيد بيتكلم عن الاستثمار في البورصه العالميه. يمكن في بورسعيد طبعا لما جيت رحت كان كل ما افتكر بورسعيد لازم افتكر زميل الدكتور عز. وعملنا طبعا ملتقى في بنها، وعملنا واحد تاني في الشرقيه. يمكن عملنا 14 ملتقى منتدى تعليمي خلال مبادره البورصه بتتكلم مصر. طيب خلال بقى الفتره دي بدانا نتوجه بقى ايه؟ لمؤتمرات الفوركس. يمكن اول مؤتمر فوركس اتعمل كان في شهر 11 اللي فات في فندق توليه في اسكندريه. كان في عندنا اقوى 8 محاضرات. يمكن مؤتمر الفوركس يمكن وقفنا فيه شويه، بدأنا بقى نركز بقى ايه عن البورصه العالميه. يمكن كان في تقريبا 4 محاضرات. يمكن كان معانا الدكتور الاستاذ احمد عرابي، ومعانا الاستاذ محمد الشبراوي، محمد رضوان. بدأنا نتكلم بقى عن البورصه العالميه بشكل مفصل بشكل كبير جدا. وكان في محاضره عن البورصه المصريه. يمكن انا بحاول من ضمن المؤتمرات بتاعتي لازم ادخل البورصه المصريه في النص عشان الناس اللي عندها ثقافه البورصه المصريه تشتغل معانا. بالنسبه للاستثمار كان في محاضره يمكن الاستثمار والاقتصاد بصفه عامه. يمكن كنا اول مره نتكلم عن الحوكمه في اسكندريه. كان معانا الدكتور نهير بدأنا نتكلم عن الحوكمه، وكان معانا البورصه المصريه الاستاذ احمد الفتاح بدأنا نتكلم عن البورصه المصريه، ومعانا الدكتور علي الريفي بدأنا نتكلم عن الاستثمار بصفه عامه. ده كان اول مؤتمر في اسكندريه في شهر 10 اللي فات. كان رقم 2 كان في شهر 4 اللي فات، كان 29 ابريل، كان برضو فندق توليب في القاهره. بدأنا برضو رقم 2 رحنا بقى القاهره، بدأنا برضو نتكلم عن الاستثمار. وكان في حاجه جديده جدا بقى. يمكن في كل مؤتمر بحاول انوع. في اسكندريه كان في حاجه جديده بالنسبه لنا كانت الحوكمه، كان قليل جدا بنتكلم في الحوكمه. لما جينا بقى في القاهره كان في موضوع جديد جدا هو استثمار في افريقيا. هو مش جديد بس بنحاول كل مؤتمر يبقى فيه جديد عشان ان في ناس بتحضر معانا. يعني انا شفت ناس كتير جدا بتحضر معانا في اسكندريه وبتحضر معانا في القاهره، في ناس في القاهره بتحضر اسكندريه والقاهره. بدأنا ندخل الاستثمار في افريقيا. يمكن معانا فعلا الدكتور عز راجل مشكورا جاي من بورسعيد، واعطانا محاضره عن الاستثمار في افريقيا، وقال لك في استثمار بشكل كبير جدا وممكن المستثمرين يبداوا يستثمروا في افريقيا. وكان عندنا محاضره عن الاقتصاد الازرق. يمكن قليل جدا ما كانش عارف الاستثمار الازرق.